ها هو الكركاع 35 درهم للكيلو، ياك اخويا بحال البلدي، البلدي اخويا. حاجة ديال البلاد؟ البلدي ديال البلاد هذا. ايه شوف ها انت، ها بان ثقيلة، يبان لي العموريه، ياك شي حاجة مزيانه. ال qualité ما نهضرش، ماشي ديال الميريكان، ديال البلاد هذا. ها هو ها هو. واش بدنا شوية ناكلوا بعدا، نطوقوا شويه. تستاهل اخويا. خيرات الله تبارك الله موجوده، ها هي. الله يحفظك. دابا نشوفوا دائما الجديد، يبان لي دائما داك الشيء. لا ال qualité، ال qualité والجديد، الجديد. شهادة. هذه القرعة. خويا كيجي مع الطعام هذه ولا شي حاجة. طراوه وداك الشيء ما شاء الله. شوف عطريه، عطريه الحال. شحال دير هذه؟ هذه دير 8 دراهم. 8 دراهم. بالرخال، بالرخال promotion. بروكولي، البروكولي اخويا. البروكولي ها. ها هي، ها هي البروكولي وداك الشيء الجديد. ها الله يحفظك، الله يعزك. الله يحفظك. 13 درهم. ها 13 درهم. ما بقاش 20 درهم. ها تبارك الله تبارك الله. هادشي باش تعجبني اخويا بالجديد والثمن، والثمن. يا سلام. شوف شوف ال qualité خويا. بشحال راك تحسب هذا القرني انت؟ هذا 14 درهم. 14 درهم هو المليح. ها هو 14 درهم وحاجه مزيانه. هذاك النوع الاحمر ياك؟ هو الاحمر، الابيض 10 دراهم. شوف هذا، ها هو هذا 10 دراهم. 10 دراهم تبارك الله. هاك السي عبد القادر دير ليه. هاك اخويا، هاك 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 هاك. وما نساوش الجلبانه. الجلبانه شوف تبارك الله، شوف توجد ها. الله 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 الله. والفول ديال التفوار ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ها انت اخويا بقدر، ها انت شوف شوف شوف. اي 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 اي. داك الشيء بشحال ما قلت لي شحال الفول؟ 7 دراهم. 7 دراهم. زوج الجلبان؟ الجلبان 240. 240. والخرشف. اي اي اي. شوف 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 شوف. داك الشيء ناري تبارك الله. يا سلام يا سلام يا سلام. هذه هي اجواء ديال القرية ديال فزوان، الخيرات تبارك الله موجودة والاثمنه جد مناسبة تبارك الله. ايوا الحمد لله. يا سلام. هكذا كاينه كاينه كاينه. كاينه واحد الحاجة. واش هذاك السلك هذاك؟ تبارك الله عليك. داك الشيء ما شاء الله. النعناع الريحة ديالو تعرف من توصل منا حتى لفرنسا الريحة ديالو. ها شوف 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 داك الشيء. وما نساوش الشيبة، ها هي الشيبة الريحة ديالها تعرف ولا ما نقول لكمش. المهم الريحة توصل منا حتى لهولندا ما شاء الله. هذه هي اجواء ديال القرية ديال فزوان، الحمد لله الخيرات موجودة على من ما قلبت موجودة، والاثمنه كما كتشوفوا الاثمنه مناسبة الحمد لله رب العالمين.